واش حبيت نقول لك، على بالك كيما le domaine تاع l'industrie automobile c'est un sujet d'actualité، c'est un sujet d'actualité. حنا كي ديك النهار وين علامة قالت لك راح نخدم هنا في الجزائر، العلامة هذه fait partie d'un groupe، و le groupe هذا، المجمع هذا، ما كاش غير العلامة هذيك. Renault déjà va reprendre son activité. Renault من زمان كان يقول لك حنايا واش ال cahier des charges اللي ديروا حنايا رانا هنايا، تقولوا 30% حنا نديروا 30%، تقولوا 40% حنا رانا ب 40%. Donc déjà كاين Renault، ça c'est déjà acquis. وكاين شركات واحد اخرين مثل je pense Peugeot ولا سيتروان اللي راهم في محادثات و des discussions pour باش يشوفوا كيفاش راح يعملوا.